सैयदना सरकार ख्वाजा बंदा नवाज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तशरीफ की फातह मुबारक होने जा रही है। क्या रात जहाँ हो वो अदब से बैठ जाए और बिल्कुल खामोश हो जाए और किसी तरह की बेअदबी न होने पर अदब और एहतराम के साथ हम उनके साथ तशरीफ रखते बस फातह शुरू होने जा रहे हैं। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. مصباحا في زيادته مصباحا في زيادته وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله لنا بالخير لنا بالخير وجعل بالخير بيدنا بخاتم على كل شيء وصلى الله تعالى على السيد من عشر جماعة محمد الله يحفظ لنا لا اله الا الله